تقال على الارض وخفاف على القلب. مين؟ اعضاء بشريه؟ نهار اسود. ده ايتن عامل اختك ولا بنتك؟ عشان بس في مشكله على النقطه دي. يا ابن اللعيبه انت له. ها انا اسف بس ماما، انا اندمجت في الفيلم بس. يا روح قلبي اخيرا. الله يفتحك. دي صاحبتي معاك في الكليه يا ماما، كنت كتبت لها نكته يعني من كام ساعه، بس على حسك انت بقى عجبتها يعني، وشكلها يعني قرت نكته ثانيه باين. على كل حال تصبح على خير. The next day. ايه ده؟ رقم غريب برن عليا. هو من ناحيه غريب فهو غريب فعلا. يا ترى هيكون مين؟ ممكن محصل الكهرباء او محصل الميه او حتى بتاع النت، الله اعلم. بس تعالوا نشوف ايه. الو، مساء الخير. انا وفاء عامر الفنانه المشهوره. مين؟ أنا وفاء عامر يا حبيبي، بتفرج على فيديوهاتك من زمان، فيديوهاتي؟ بس كنت عايزاك في موضوع حساس شوية. موضوع حساس كمان؟ اتفضلي. أنا دلوقتي داخلة في بيزنس جديد، محتاجين ناس عندهم أعضاء قوية. ناس مشتركين في صاله رياضيه فخمه كده، يعني اشتراكاتهم بالسنه واعضاء مجلس الشعب، ناس كده تقال على الارض وخفاف على القلب. الو؟ يا لا، فنان؟ أعضاء بشرية يا روح أمك. ايه؟ اعضاء بشريه؟ اعضاء بشريه مره واحده يا فنانه؟ طب استهدي بالله وصلي على النبي في قلبك كده يا فنانه، ده انت المفروض قدوه لينا يعني، واحنا بنتعلم منك الحاجه. طب اسمع، نبتدي بحاجة بسيطة، قرنية مثلا. يا اختي قرنيه ايه وقرنيه ايه يا فنانه؟ كل اللي انا اعرفهم تمهم فاسد، عندهم امارات الدنيا كلها. وبعدين يا فنانه، بعيدا عن ان انا قلت لك ان كل اللي اعرفهم تمهم فاسد وعندهم امارات الدنيا كلها، انا بس عايز افهمك حاجه المفروض تكون انت عارفاها. يعني ربنا سبحانه وتعالى مدينا جسمنا واعطائنا نعمه وهديه غاليه جدا من عنده، ومفيش اغلى من كده كمان نحافظ عليها عشان هنتسال عليها بعد كده. فتقوم تيجي واحده زي حضرتك بكامل قواك العقليه وفنانه مشهوره معروفه تفرط في نعم ربنا، في نعم ربنا يا فنانه. وبعدين مع اسف في الكلمه، انت معاكي ملايين قد كده من المسلسلات والافلام، فانت مش محتاجه حاجه اصلا. الو يا فنانة. الو أنا عندي ليك أوفر حلو هيعجبك قوي. اوفر حلو وعرض يا فنانه، بقول لك ربنا وهدايا ونعم. قولي لي عرض، قولي الاوفر بتاعك. إيه رأيك تبيع كلية من كلاويك ب1,000,000 $؟ ايه $1,000,000؟ انا موافق. لا ان شاء الله تقولي لي ب $10,000,000. انا مستحيل ابيع اخرتي واشتري دنيتي ابدا. ايه يا فنانه في؟ الو يا فنان. خلاص يا حبيبي، هنبعت لك عربية إسعاف تاخدك، إحنا بنحب نشتغل على البارد. لا واحده عليا، بارد وسخن ايه يا فنانه؟ بقول لك كل اللي اعرفهم دمهم فاسد، حتى انا شخصيا دمي فاسد، مش هنمت عليك يا فنانه. انت ما بتفهميش ولا ايه؟ ولو في أي مصلحة قدامك كلمني على الرقم ده، وما تخليش حد يعرفه. لا ده اول واخر مره بيني وبينك، وهعمل لك بلوك. حاضر ان شاء الله يا فنان، بس انت وفاء عملت كده. أنا وفاء عامر الفنانة المشهورة يا روح أمك. طب معلش سؤال كمان، يا ايتن عامل اختك ولا بنتك؟ عشان بس في مشكله على النقطه دي. أيتن عامر أختي الصغيرة، وأنا بعتبرها زي بنتي. الو قفلت وشي. نهار اسود. ماما عامل كده ليه يا ابن الموقوفه؟ ايه؟ لا ما كنت بلعب رياضه بس شويه كده، عشان طالع مصيف مع اصحابي. ها انت قول. حاضر الاسبوع الجاي، وقلت يعني عشان جسمي يبقى مشدود. بقول لك يا ماما، هو انت ما سمعتنيش وانا بتخانق مع اصحابي في التليفون؟ بتقلقني عليك ليه يا ابني؟ في ايه؟ لا خالص، طمني بس، ما كنتش عايزك تشيل اهم حاجه. ماشي يا ماما، انا هدخل استحمى بقى عشان هقابلهم بالليل. هما مين دول؟ ايه؟ وفاء اصحابي، هقابل اصحابي.